بمناسبة الكلام عن المنشآت السياحية، أيوه يا فندم. معلش أنا قريت الخبر وعايز أتأكد أو أفهم من حضرتك مغزاه، لأنه هو إيه اللي يخلّي أيوه. حلقة السمك تبقى مزار أو مكان للجذب السياحي؟ لأ والله دي هي لها قصة الحقيقة، آه، قصة يعني الناس لطيفة ابتدت بدأت تتوافد من عليها هو كان في حلقة سمك موجودة وكانت بتقع في منتصف المدينة في المكان الحالي اللي هي موجودة فيه فعلًا، أيوه، والحقيقة يعني كانت الحلقة دي معمولة بشكل بدائي جدًا. و وأنا أثناء يعني المرور يعني لاحظت أو دخلت الحلقة ديّة بينبعث منها رائحة كريهة جدًا، لأن عمليات التخلُّص من النفايات ما كانتش بشكل مضبوط، ولكن في عليها رواد إحنا ورواد كنا من بنشوف المدينة. الفيديوهات الناس رايحة جاية يعني عليها ما شاء الله. لكن يعني ما كانتش بالمستوى اللائق. الحقيقة إحنا خدنا قرار، وده كان يعني قرار من داخل المحافظة نفسها، في إن إحنا ننشئ حلقة سمك على شكل حضاري أو بشكل حضاري جدًا في نفس المكان، مفهوم، وبنفس لأن كمان كانت يعني ممكن يسبب خطورة شديدة، أكيد. لأن كانوا بيعتمدوا مثلًا في عملية شوي السمك على أنابيب البوتاجاز اللي بدون منظم، ويعني عملية ما يعني كانتش فيها أخطار سواء عملية عشوائية. صحية أو أخطار دفاع مدني أو وخلافه بيئية يعني، أو كمان، بيئية وبيئية أيضًا يعني، وبرضه بيعانوا من إن هم ما عندهمش تلج، فبيضطروا يجيبوا تلج من أماكن بعيدة من الغردقة، ده بيأثّر على المنتج بتاعهم في عملية تخزينه يعني. أنت عارف حضرتك إنه أنشأنا أيوه، ديّة في حوالي 10 شهور. إحنا جِبنا أكتر من تصميم من أكتر من دولة، اتفقنا على شكل وعلى تصميم معيّن، زوّدنا يمكن فيها أعداد الباكيات نفسها بتاعة بيع السمك، مفهوم. عملنا خطوط غاز طبيعي داخل الحلقة، عملنا فيها مصنع للتلج داخلي، داخل الحلقة وبالتالي يبقى نفسها. أنت وفّرت الاحتياجات بتاعتها، وفي نفس الوقت بقى عندك كمان بالضبط. تغذيتها بكل أو يعني حمايتها ووضع الشروط البيئية والشروط الصحية الخاصة بيها. بالضبط، هي يعني نظرًا لكونها بتقع جنب مسجد المينا اللي هو بيعتبر مزار سياحي أو المسجد الرئيسي في منتصف مدينة السياح الغردقة، كلّهم بيعدّوا. إحنا بدأت السياح تدخل وأصبح مزار إضافي مفهوم، للسياح. مفهوم. سيادة اللواء عمرو حنفي، أنا باشكر حضرتك شكرًا جزيلًا يا فندم. اللواء عمرو حنفي محافظ البحر الأحمر، شكرًا جزيلًا على وجود حضرتك معانا وكل سنة وحضرتك